مساء الخير. النهاردة في حلقة من حلقات لماذا هتكلم عن لماذا علينا مراجعة بعض المفاهيم في حياتنا. في كتير من المفاهيم في حياتنا لازم نراجعها الحقيقة، يا إما علشان إنها مش مسنودة على أي حقيقة مقنعة، أو يا إما عشان مسنودة على موروثات وعادات وتقاليد قديمة غالبا ما تناسبش عصر العلم والتكنولوجيا اللي احنا عايشين فيه. هستعرض هنا بعض المفاهيم اللي في العادة معظمنا بيتردد أو بيخاف أو بيتجنب مواجهتها، والأسباب ممكن تكون كتيرة متعددة يعني. أسباب ممكن تكون بسبب عدم الثقة في النفس أو عدم الجرأة أو الخوف من المواجهة، أو إن يعني أكتر حاجة بتحصل إن إحنا بنستسهل إن نخلّي كل حاجة زي ما هي، زي ما اتعودنا وخلاص يعني. ولكن الأسباب الخوف والعدم المواجهة ده إنه بترجع لثقافتنا اللي محرومة من حرية التفكير، من حرية التعبير، من الجرأة على التغيير. يعني كلها دي الحقيقة دي موجودة في ثقافتنا اللي هي عاوزين نراجعها يعني. مراجعة المفاهيم في العصر الحديث بقت ضرورية لأنها هتنقذ الناس والمجتمع من تعقيدات كتيرة احنا عايشينها في حياتنا اليومية، وهتحررنا من قيود وهمية. كل اللي محتاجينه ان احنا نشغل شوية عقلنا ونحكم ضميرنا، هنلاقي ان في حاجات كتيرة ممكن تصليحها او مراجعتها. هاخد هنا مثلا بعض المفاهيم اللي بتأذي الإنسان نفسه، زي مفهوم إن إحنا اتولدنا أحرار، زي ما اتعلمنا في المدرسة وفي الكتب وفي الأغاني في الحكم إن إحنا اتولدنا أحرار، لكن الحقيقة إن إحنا ما اتولدناش أحرار ولا حاجة زي ما إحنا فاكرين. لأن كلنا من غير استثناء لما اتولدنا كان من الطبيعي إننا ما نختارش أي شيء، فديننا وعقيدتنا ومذهبنا لازم يكونوا نفس بتوع أهالينا. ولأن كلنا من غير استثناء اتولدنا كان من الطبيعي إن ما نختارش أي شيء. كنا مرغمين الحقيقة على معظم حياتنا يعني. اللي بيتقدم لنا بيتقدم على أساس إنه هو أحسن حاجة في الدنيا، وكمان كنا مرغبين إن احنا نتبنى الثقافة والبيئة الاجتماعية اللي بتحيط بينا طبيعي يعني. كلنا من غير استثناء نشأنا تلقائيا متأثرين بعادات وتقاليد ما نقدرش نرفضها أو نغيرها أو حتى نناقشها يعني، لأنها مفروضة علينا وكمان ما بنعرفش غيرها يعني، ما فيش حاجة تانية. والحقيقة كمان إننا اتولدنا مرغمين على مين اللي نحب ومين اللي نكره ومين اللي نعادي. وكتير من الأحيان بتتشكل الهوية بتاعت كتير من الأطفال على أساس غلط، مش مناسب للجينات ولا لطبيعة التركيبة البيولوجية. ولكن للأسف ومع الوقت بنتجاهل جيناتنا وبنتجاهل تركيبة أجسامنا البيولوجية وبندوس عليها علشان تتكيف مع المحيط اللي أرغمنا نعيش فيه يعني. أتذكر زمان قوي كان في طفل جارنا أشول، وكان عنده موهبة في الرسم. وكان بياكل نتيجة انه اشول طبعا كان بياكل ويرسم بايده الشمال، ولكن اهله اصروا ان ده حرام انه يستخدم ايده الشمال، واتغصب عليه انه ياكل ويرسم بايده اليمين. والنتيجة طبعا ان هو فقد الموهبة دي في الرسم مع الوقت، نتيجة مفاهيم كلها غلط في غلط. الفيلسوف الدنماركي اسمه سون كييركيجورد اللي اتولد سنة 1813 بيقول في واحدة من مقولاته الشهيرة يعني: لقد قذفت في الوجود وكأنما اشتريت من محتال ملعون. هنا هو بيحاول محاولة الاعتراض على المفاهيم اللي اتورثت وعلى التقاليد، والكلام ده سنة 1800 يعني قديم أوي.
في البلاد الإسكندنافية هنا بيدرسوا الأطفال في مراحل التعليم الأولانية يعني تاريخ جميع الديانات السماوية والأرضية بدرجات متساوية، بتسمح للطفل حرية الاختيار للدين اللي هو عاوزه والمذهب اللي هو عاوزه. لما يكبر شوية ما يبقى سن 14 بيعملوا له احتفال وبيختار الدين اللي هو عاوزه يعني. وبيعتبروا ان الدين والعقيدة دي مسألة خاصة وكلهم متعايشين مع بعض على هذا الأساس يعني. في كمان مفاهيم بتأذي المجتمع وعلاقة الناس ببعضها، زي ظاهرة الحسد والنحس والتنجيم وقراءة الفنجال والكف. كلها مفاهيم لازم نراجعها وما نعتمدش عليها وما نتكلش عليها تبقى حاجة محورية في حياتنا، زي ما كتير في المجتمع للأسف عايشين كده. لأنها بتعقد حياتنا معانا في المجتمع، بتعقد حياتنا مع حتى مع عائلاتنا ومع الجيران ومع المجتمع اللي حوالينا. الحسد طبعا زي ما احنا عارفين موجود في القرآن، لكن لازم نفكر بالعقل ونقبل ان اللي في القرآن مقصود به المعنى المجازي مش المعنى المباشر. فلازم نفرق ما بين الأجزاء اللي فعلا لازم نتبعها والأجزاء اللي هي ممكن نراجع فيها نفسنا ونشوف مقصود بيها ايه. لأن في كمان يعني في مفاهيم لما بتخرج عن السياق بتاعها بتؤول لمعنى بعيد يبعدنا عن المعنى المقصود يعني. كمان في بعض مفاهيم بتأذي علاقات الدول مع بعضها، مثلا لازم نراجع فهمها بعقل القرن 21، لأنها بتحرض على العنصرية والعنف والكراهية والتواكل، وأدت بالفعل زمان في لحروب، وممكن تؤدي في أي وقت برضه لحروب هي نفسها نفس المفاهيم. فمثلا اللي بيعتقدوا انه ربنا اختارهم مخصوص دون شعوب الدنيا ان هم الشعب المختار، دي مفاهيم ممكن تسبب مشاكل، وانه بكائهم قدام حط المبكى هينصرهم على الاعداء وهكذا. كمان اللي بيعتقدوا انه سيدنا عيسى جه من غير ملامسة بشرية، لازم نراجعها بالمفاهيم الحديثة يعني. وفي أوهام زي وهم اللي بيعتقدوا إنه لو علق رموز وأيقونات دينية هتحميهم من الشرور والمؤامرات. وفي وهم اللي بيولعوا شموع في دور العبادة ويتهيأ لهم إن هم بالطريقة دي غسلوا ذنوبهم وربنا سامحهم وهيبتدوا بقى من الأول تاني يعني. وفي أوهام زي اللي بيخلفوا عيال كتير ويتهيأ له إن ربنا هيرزقهم طبعا وهيجي معاهم الرزق في رجليهم زي ما بنقول. كمان الوهم اللي بيفتكروا إنهم هيموتوا شهداء لو إنهم دافعوا عن ربنا وعن الدين، هيموتوا شهداء. كمان اللي بيعيشوا مفاهيم وأوهام قديمة لو رجعنا للتاريخ هنلاقيها كلها صور مكررة من أساطير الفرس وقدماء المصريين مئات السنين قبل نزول الديانات السماوية. يعني اللي بيفكروا إنه دينهم هو الأفضل، وإن الدين ده هو يتميز عن الدين ده، وده دين تسامح وده دين آخر دين والحاجات دي كلها، لو رجعنا للتاريخ هنلاقيها إن هي أساطير يعني منسوخة أو مكررة من أساطير قديمة يعني. كمان في مفاهيم مضللة للتاريخ منتشرة في الثقافة بتاعتنا ولازم نراجعها. فمثلا اللي بيروجوا إنه الملكية كانت أيام جميلة، الكلام ده مش صحيح خالص. التاريخ بيقول غير كده خالص. أيام الملكية كانت معظم المصريين في القرى بيمشوا حافيين، لدرجة إن اتعمل في سنة 1941 مشروع قومي مخصوص يلموا تبرعات عشان كان اسمه مشروع لمقاومة الحفا، عشان يلموا تبرعات ويجيبوا بيها شباشب للناس الحافية يعني. اللي حتى الملك فاروق وقتها في سنة 41 نفسه تبرع ب2000 جنيه عشان يساعد يعني.
كمان التاريخ والحقائق أكدوا إنه خديويهات مصر كانوا بيحتقروا المصريين وما كانش بيدخلوهم كعساكر في الجيش المصري. وكمان مراجعة الحواديت اللي ورثناها زي حواديت بطولات صلاح الدين الأيوبي وحواديت الفرعون المصري فيها غلطات كتيرة ولازم تصحيحها. والأمثلة كتيرة في الحاجات دي يعني لو قعدنا نفكر. كان في مناقشة كانت بعنوان هل الأفضل للأعور إن نقول له إن هو أعور ولا ما نقولوش. يعني كنت أنا أفضل إن احنا نقول له الحقيقة علشان من ناحية ما تبقاش عبء عليه وما يخافش إنه يواجهها كحقيقة، ومن ناحية تانية إنه يركز علشان يحافظ على العين الباقية. زي ما بقول في أمثلة كتيرة لو بصينا هنلاقيها موجودة في حياتنا، ولازم هتبقى بفايدة جدا لو راجعنا. وعلى المسؤولين والمثقفين مساعدة الشعوب بتاعتهم لمراجعة هذه المفاهيم، لأنها هي اللي بتفرق بين الدول المتحضرة والدول المتأخرة. ومفروض إن احنا ما نخافش لهذه المواجهة، إن احنا نراجع بعض المفاهيم ونواجه الحقيقة. وده مهم جدا للتمهيد لدولة مدنية عصرية. هنحتاج التغيير الثقافي ورفع المستوى عند جميع فئات الشعب. شكرا للمتابعة، وإلى لقاء قادم من حلقات لماذا، تحت شعار الديمقراطية هي الحل.